السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير، الامور مزيان الحمد لله والشكر لله. اليوم وجدت معكم واحد الطبق ديال الفلافل كيف ما شفتوا، ها هي محمرة مزيان. بغيتي ديري على هذا الشكل ديريها، بغيتي ديريها كرات ديريها، راه كتجي رائعة. وهنا بالنسبة للطحينه، درت طحينه، درت واحد الجبن ودرت معاها شوية ديال المليحه، وعصرت معاها حامضه او نص حامضه حسب هادشي اللي عندك. وهنا بالنسبة للطحينه كما كتعرفوا الحمص راه هو كترطبوه حتى كيرطاب مزيان، كطحنوه وتزيدوا عليه المعدنوس والبصيله، شوية التحميره، شوية ديال الكمون، شوية ديال الحار. بالنسبة اللي كياكل الحار، الجنجله اللي بغا يديرو كاختياري، بغيتي ديريه ديريه، ما بغيتيش ديريه ما ديريش. وشوية ديال التحميره وشوية ديال القزبر يابس مطحون، وكطحني الكل وكتجمعيها وكديريها في الثلاجة حتى كتبرد وتجمع شوية راسها. بغيتي تخلطيها مع واحد المعلقة ديال النشا الا بغيتي كاختياريه، ما بغيتيش كتخليها بحال هكا. انا كنفضل نخلط ندير مع واحد المعلقة ديال النشا كيف ما شفتوا، كتجي رائعة وكتجي بنينه. وهنا كنتمنى كنقول لكم بصحتكم وراحتكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. باي.